احلى قدامي. تفضل. هات الكرسي. يلا شلون اول شيء هيك بالنص تمام؟ ايه تمام. يلا جاهز؟ ايه يلا بلش. يلا. تحياتي اصدقائي، حلقتنا اليوم رح يكون فيها كثير ضرب حكي وكثير منكم رح يتحسس منها، بس ما عندنا مشكلة. انا شخصيا بينطبق علي 2 أو 3 على الاقل من الصفات اللي بدي احكيها. حلقتنا اليوم على الفيسبوك. ليش؟ صورة ال profile هي السبب الرئيسي بامراض السكري والكبد والجلطات الدماغية وانفصال الشبكيه والعمى. العمى. عبر عن شيء بيعني لك. صورة ال profile بتمثلك، فيها شيء حلو، فيها صورتك، فيها شخصك. هي الجلطات بلاها. يلا بطريق خذ الصورة على السريع. أخذت الصورة. تمام؟ تمام. شلون حلوة؟ جنن. خليك. سمعت شيء؟ في طيب يلا. في شيء معين؟ أي شيء. يلا بس ثواني شوي لدوس له. رح سمعك شيء على ذوقي. شلون؟ ظريفة بس شو هي؟ نسم علينا الهوا فيروز. حبيبي الجيتار للعزف، مو لتحضنه، للعزف. ناقصك حنية، تعال عندي بعطيك حنية، بضمك على صدري وقلبي يا عمري انت. مو مشان تجي تعمل لي هيك وهيك وهيك. بعدين شو خلص الجيتار صاير موضة، كل واحد بنزل لي صورة انا والله ماسك جيتار. يا بابا الجيتار حلو وفن، ما اختلفنا. في ناس بتعرف تعزف جيتار، خلي تنزل صورة، ما اختلفنا، بس انه والله ما لي علاقة بالجيتار. يا حبيبي انت وزيادة عليك طنجرة معالق. جيتار جيتار. قوم قوم خلص. اخ لسه في جماعة العضلات وأحلام اليقظة. صح، بدون سيجارة ما بيمشي الحال. يا حبيبي صورة profile هي، بشرفك في حدا بيقعد هيك؟ بعدين لا تفكر انه صورة ال profile رح تخلي الصبايا يعجبوا فيك. هي احلى والله، هي احلى يا حبيبي. لسه وين لسه؟ لك طول بالك، لسه في عندك هدول جماعة الشيال. لك يا حبيبي يا الله، لك عضل ودنيا ومطحبش الارض، ما مشكلة، بس يا حبيبي مو هيك كمان. سيارتك تصور جنبها، بس ممكن سيارة بالشارع بدك تصور لي جنبها؟ صرنا نعرف جيرانكم شو عندهم سيارات. يا زلمة profile ك معرض سيارات. سوال بتجننوا يعني، ما في شيء ليكم. طيب احكي لي اتفقنا، خلصني. ضروري ضروري ضروري. صور الأطفال ليش هالأمومة كلها؟ كنت شايفتين الطفل وهو عم يبكي؟ سمعانة طبخة الصوت، كتلة إزعاج. صور الأطفال إنه cute، إيه صورة صورتين، بس إنه كله أطفال أطفال أطفال. شو دار تبني ولا روضة ولا؟ بعيدا عن صور ال profile، بما إنه حكينا عن الصبايا، كل ما عملتي كيك لازم يطلع له ألبوم، مو بس ألبوم، يطلع له شي 20 صورة وكلهم من نفس الزاوية، يا بتقربي يا بتبعدي. طب دير على الجهة الثانية، إنه هون في فريز، هنيك شو في مثلا؟ حاشي صور profile وصور albums ومدري شو، كيك وطبخ واولاد صغار وعفاريت خضر. نجي لل comments والبوستات. سؤال والله شيء بيوجع القلب. هيك خالصين؟ امشي انا اروح على البيت يعني؟ والله شيء بيوجع القلب يا جماعة. العبارات ناقصة لشو؟ لشو؟ والله شيء بيوجع القلب، بس الله ايام نقطة. ليش؟ والله ما بعرف يعني، هاي العبارات ناقصة، ما بحبها انا، كملوها. وبتندرج تحتها كمان في عندك شيء ثاني، الحالات الشخصية. والله أنا متضايق، والله مبسوط. طيب يعني مبسوط، إن شاء الله تضل طول عمرك مبسوط، بس شاركنا قل لي ليش، يا ما لا تحكي لي شيء، أنا مبسوط خلصي. وبشاطك يعني بيجي لي شي 20 30 like، ما بعرف ليش مبسوط. الناس انبسطوا معه، ليش؟ وفي شيء ثاني، في عندكم هدول البائسين، جماعة الأسى والحزن، جماعة المذهب العاطفي. طيب اخوي okay ما مشكلة، متضايق زعلان، نهارك كان مزعج، ما اختلفنا، بس في ناس يوميا 6 7 8 9 بوستات. بقيت وحدي في الليل بعد أن تركتني حبيبتي، أنا والليل. الله ما أجمل الليل. لماذا؟ لماذا ذهبت يا عمري؟ روح عمرك تضرب منك إلى لسه من الصبح لليل بتفوت. يا جماعة هدول باسين أنا بكرهن، والله بكرهن. ليش ليش يا أخي؟ والله الفيسبوك ما له دار معالجة نفسي، والله ما له دار معالجة نفسي. وتركتني في الليل بعد أن أشرقت الشمس وتضرب منك إلى لما؟ وفي هذا مفكر فيسبوك رفيقه، شو ما صار معه بده يخبره. عم نلعب شدة، عم تغدى، أنا في الحمام. على فكرة وصلت الريحة لعندي، ما في داعي تخبرني، لا تقول لي أي شيء. في لسه مستر شير. مستر شير بيجي شخصيتين، شخصية بحس إنه عنده مهمة يوصل لنا ما نقل عن معظم الكبار، صورة الشخص والمقولة التي قالها، و90% بيطلع مو قايلة. وفي عندك النوع الثاني اللي حاب يورجينا جمال الطبيعة وأعماق البحار، بتحسه National Geographic. طب مو كل يوم 60 صورة يا زلمة، يا زلمة عن جد بفتح profile ي، يعني بدي اشوف شي post، بدي اشوف شي شغله، يعني بدور العالم من ورا صورك يا زلمة، بفتح الطبيعة الأم كلها. وبيحب نشاركه قصة نشر صور العالم أو نشر المقولات، يعني تحت أي صورة بده يكتب لك انشرها وإلا ستموت، انشرها وإلا ستقطع رجلك، انشرها ريتني انشر رقبتك. الشات حلو، يعني انك بيأمن لك الفيسبوك شغله انك تحكي مع العالم، تتواصل معهم. وشخصيا انا ما بطلع offline، يعني انا دائما اونلاين، بدك تحكي احكي يعني. بس في اشخاص تحس عندهم زر، كل ما تيجي تكبس exit بتلاقيهم دغري بالطريق كيفك؟ لك صار لي ساعتين يا زلمة هلا شفتني؟ كيفني مو منيح. في عندكم هدول لسه المعجبين بحالهم، هذا اللي بحط post وبيحط like لحاله، ما بعرف ليش. سؤال، يعني انتم فتوا على profile ي شفتوا انه معجب ب FarmVille مثلا او Golden Poker مثلا او اي لعبه ثانية مثلا؟ ليش؟ ليش كل ما بدي فوت في 6 8 9 18 notification بس لانه send you game request؟ يا بابا والله ما بدي العب، ماني فايت الفيسبوك لالعب انا. مع نهاية الحلقة ال post الصاروخي، hi hi شو؟ بتفوت على الفيسبوك، انا ماني ضد الكتابة لك يا بابا، انا عم نحكي على البنات طبعا، انا ماني ضد الكتابة، تكتب اللي بدك اياه، hi صباح الخير اخ وو بو واع اي شيء، ما عندي مشكلة. بس انا مشكلتي مع الشباب اللي بيشوف بنت حاطه ان شاء الله شو ما كانت تكون like. هذاك اليوم شفت واحد حط share ل hi bye. وبهيك بنكون خلصنا الحلقة اليوم، إن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا. أكيد أكيد بدنا منكم تنتقدونا، وبتمنى يعني تساعدونا بنشر هالعمل، تقدروا إنه إحنا كثير عم نتعب فيه. أكيد لا تنسونا ال like وال subscribe.